عملت لهم الصينية اللي قدام عينيك دي ب40 جنيه. اه والله العظيم، صينية مفيش احسن من كده، 15 رغيف ب40 جنيه، حشوات محترمة مش رخيصة، اقتصادية. تعال اقولك انا عملت ايه. بس قبل اي حاجة صلي على الحبيب، قلبك يطيب، وتعالى اقولك انا فرحتهم ازاي. والحكاية كلها ب40 جنيه. كمية الحشوات دي هي اللي عملت كل السندوتشات ب20 جنيه. كل اللي غرمته 20 جنيه سلطة بيتزا، و20 جنيه فينو حطيته في التوستر. الجبنة ساحت مع اللانشون مع زيتون، اللهم بارك. هو الطبق اللي قدام عينيه كده ب20 جنيه. هو الكيلو ب100. أنا بجيبها من أي سوبر ماركت، بقول له عايزة سلطة بيتزا، بجيب كذا طبق وبعينه في الفريزر ينفع اليوم زي كده، أو حتى أعملها على البيتزا زي ما بعملها في الطبيعي والعادي، ما بكلفش نفسي فوق طاقتها. انا هنا كنت بفكها قدام عينيك عشان هي كانت متجمده. السلطه دي عباره عن ايه؟ لانشون، تلات ارباعها ميكس من اللانشون، حلواني على بيف، كذا نوع لانشون فيها. وفيها حاجه صغيره او حبه صغيرين من الزيتون المخلي، وجبنه رومي مبشوره، ونفتفتين كده جبنه موتزاريلا. مش هنحسب الجبنه الموتزاريلا. جبت الطبق ده ب20 جنيه، هو اوزان مختلفه. وجبت كمان الفينو ب20 جنيه، السبعة ب10 يعني 14 رغيف. حطيت في الساندوتش الحشوات ودخلتها التوست. دخلت التوستر. قشرت طبق بطاطس محترم كده، حطيته معاها. كنت قلت الطبق ده صغير مش هيكفي ال15 رغيف، بس اللهم بارك والله كفى. وكان السندوتش محترم، فبقيت احط البطاطس مع الميكس ده. مفيش حاجة احسن من كده. دخل التوستر 3 ثواني يا دوبك تسيح. لو التوستر بتاعك بطيء هتسيبيه شوية، لو ما عندكيش توستر يبقى هتستني شوية لما السلطة تفك خالص، عشان مش هينفع ياكلوها كده. تقدري تحطيها على اي صاجة او فرن وتضغطي بايدك كده عشان بس الجبنة تسيح وتديكي الميكس او المطة اللي هتفتح نفسهم. بس بما اننا في الشتاء فلازم الاكل يكون سخن. والتوستر صراحة نقلها في حتة تانية خالص. يعني انا ما اعتقدش السندوتشات دي هتبقى لطيفة لو انا ما عملتهاش من غير التوستر. هو موجود وانا عملته. هخلص كل الكمية اللي معاكي دي. شوفي انت عشان تشتري سندوتش البيت بره مش عارفة عامل 11 جنيه، فانا عملت كل الكمية دي ب40 جنيه. اللهم بارك، 15 رغيف. الواد ما كانش قادر يستنى، كل ما يسمع صوت فتحة التوستر يجي ياخد مني سندوتش. عملتهم، وكمان حماتي جت اكلت معانا سندوتشين. وطبعا ما قلتلهاش ان هم ب40 جنيه. ربك بيسترها، بعون الله بنخلي الفسيخ شربات. خدي بقى افكار من دي، وكلها 30 و40 و50 جنيه. بالنسبه للاسعار، الاسعار انا زي زيكم. يعني أنا لما بنزل اجيب حاجه النهارده، تاني يوم بتفاجئ ان هي غليت. فانا زي زيكم، ومع ذلك بسعى وبحاول وبجتهد، والعبد في التفكير والرب في التدبير. هنا عملت كل الصينية دي، ده غير اللي هم كلوه. مفيش حاجة أحسن من كده ولا أعظم من كده. السندوتش هتجيبيه بره بكام؟ أنا عملته في البيت، أأمن وأوفر وأنضف. جربيها. الجبنة كانت سايحة، السلطة تربحها لانشون عشان محدش يقول لي ما بتبقاش ميكس، لا هي ميكس على خفيف. جربوها هتعجبكم. ما تنسوش اللايك وتشير، وتقولوا لي رأيكم في الكومنتات. دمتم بخير. صلي على الحبيب، قلبك يطيب. هستنى تقولي لي افكارك بتوفري وتدبقي ازاي، والميزانية اللي تناسبك ان شاء الله. ربنا معانا جميعا. دمتم بخير.